سمى الله القرآن حقا، والحق أحق أن يتبع، وليس بعد الحق إلا الضلال، ولا منقذ للإنسانية الحائرة التائهة إلا هذا الحق. من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن آمن وعمل بما فيه فلا يضل ولا يشقى. ومتى ترك هذا الحق طغت النفوس وتدابرت القلوب وشاعت الفوضى وفسد المجتمع. وما تراه أخي الكريم من تعاسة الأمة وشقائها وعنائها إنما هو ثمرة مرة المذاق بسبب ابتعاد الأمة عن الحق الذي جاءها. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة، ونذرهم في طغيانهم يعمهون.